السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم خالد من قناة محمود تور مصرية، وفيديو جديد كالعادة. مبدئيا كده يا جماعة، في مقدمة الفيديو كان لازم في الفيديو ده اطلع بوشي، ما اطلعش بصوت بس على الفيديوهات زي المعتاد زي ما احنا شغالين. الفيديو ده حبيت اطلع فيه بوشي عشان اوصل بس للناس حاجة بسيطة، ونوصل للناس الفترة اللي جاية ان شاء الله بالنسبة للتصدير، وبالنسبة ايه اللي ممكن يحصل الفترة اللي جاية ان شاء الله. طبعا احنا قلنا في فيديو كده اللي هو الفيديو اللي فات، وهنسيب لكم اللي ما اتفرجش على الفيديو ده هنحطه في حساب الوصف بتاع اخبار الخميس. طبعا هيبقى كل خميس بنعمل فيديو عن اخبار اللم في سوق الجمعة، ولكن الفيديو ده يا جماعة مختلف تماما عن باقي الفيديوهات اللي فاتت، وكنا عمالين نتكلم فيها عن لم وعن ارتفاع اسعار. الفيديو ده مختلف تماما جدا. تمام. وممكن يعني انا عفوا ممكن انا انسى، او ممكن في حاجه انا ممكن انسى اقولها في الفيديو ده. اللي حابب يسال عن حاجه او حابب يستفسر عن حاجه، طبعا هنسيب لكم برضو رقم تليفوني او حساب الواتس بتاعي، اللي يقدر يتواصل معايا فون ويتواصل معايا من خلال حساب الواتس، يقدر يسالني عن اي حاجه وبرد عليه بنفسي. وان شاء الله كمان سوق الجمعه القادم اللي هو غدا ان شاء الله، احتمال هكون هناك، احتمال كبير هكون ان شاء الله هكون في سوق الجمعه، وهيكون معايا قص رز لاتيني 100% احجام وصحه ما شاء الله، حاجه كويسه جدا. هنزل ابيع ان شاء الله. لمتابعين القناه هيكون عامل 600 جنيه فقط لا غير، اقل من كده مش هيتباع فيما فوق طبعا. وان شاء الله باذن الله يعني. طبعا هنتكلم عن الجمعه عن الماضيه اللي جايه ديت، عفوا عن الجمعه القادمه اللي هي غدا. عن حاله التصدير وعن اللم بالنسبه للتجار. طبعا التجار كانت في اقبال شديد بالنسبه للم، وكان في طلبيه كبيره شغاله بتتصدر لدوله العراق تقريبا. تمام، او كمان دوله مع العراق، في طلبيه كبيره كانت شغاله. وطبعا التجار لمت كميه العصافير المطلوبه بشكل كبير، ما عدا الكوكتيل. دي اخر جمعه، ولازم نطلع نعرفكم، ولازم نخلي بالنا وحذاري الفتره اللي جايه. طبعا دي اخر جمعه هيكون فيها لم الكوكتيل بشكل كبير. كده هتبقى الطلبيه هيكون استكفت. لو ما كملوش الطلبيه ديت الفتره دي، بيضطروا كمان يستنوا للجمعه اللي جايه. وبعد كده اول ما الطلبات دي هتستكفى، طبعا عاده ان المربيين والهواه بينزلوا كده كده كل جمعه، وكل حد ينزل يبيعوا الطيور. تمام. فهل هو لو مش محتاج الكوكتيل، هل هو لو مش محتاج الرز، هل هو لو مش محتاج الاسترالي، هيلمه بنفس الطريقه اللي كان بيلم بيها ساعه الطلبيه؟ هيفضل يصبر وهيبدا يوقع في الاسعار. يعني هو كده كده مش هيكون محتاج الطير، هياخده يركنه عنده في البيت، بس هيحاول ان هو يشتريه بسعر كويس. يعني الجمعه اللي جايه دي هتكون الطلبيه كملت، وهيكون التصدير وقف. واكتر من كذا شخص، يعني اكتر من كذا واحد من زملائنا اللي بيدوا للتجار اللي بتلم، قالوا لنا الكلام ده. طبعا هيكون اخر جمعه بالنسبه للم الكوكتيل، وهيكون اخر جمعه في الطلبيه الى حد ما، على ما طلبيه جديده تفتح. فالفتره دي بقى اللي هم مش هيكون فيها لم او مش هيكون فيها طلبيه بشكل كبير، لازم نخلي بالنا في نزول السوق عشان خاطر الاسعار ما ترجعش لورا تاني. احنا عايزين نطلع الاسعار لفوق. يعني الكوكتيل اللاتيني وصل ل 750، ما ينفعش التاجر بعد كده يجي يقول لك 500 او 550 زي ما هم بيعملوا شغل نصب او شغل بخس الاسعار، وتبدا انت تسلم عشان خاطر ما فيش لم. طبعا كده كده العصافير بدات تقل بشكل كبير. دي حاجه ما تخوفكش، دي حاجه تطمنك كمربي او كهاوي بتنزل سوق الجمعه. طبعا مفيش عصافير بشكل كبير. لازم تخلي بالك في النقطه ديت، ان انت مش معنى ان مفيش لم الجمعه ديت يعني معنى كده ان الطيور مش كتير في السوق. لا، ده بالعكس، مفيش طيور. ولو جمعه ما لمش فيها، الجمعه اللي بعدها هيلم اضعاف اضعاف اللي هم لموش الفتره اللي فاتت. يعني لازم نخلي بالنا. لو حتى كمان انت عاوز تنزل تسلم كوكتيل، او عاوز تنزل تسلم اي نوع من انواع العصافير، زي ما قلنا في التقرير او زي ما بنقول، الاسعار ايه للتسليم، الاسعار الصحيحه للتسليم بالنسبه للجمعه القادمه هي عاوزه الكوكتيل بس، وفاضل في الطلبيه ديت الكوكتيل بس الى حد ما. ده بالنسبه للاخبار اللي هي يعني السيئه، او الاخبار اللي هي الوحشه، ان التصدير هيقف في الفتره اللي جايه بالنسبه لدوله العراق، او يعني بالنسبه للطلبيه دي هتكون اخر الجمعه فيها اللي هي الجمعه اللي جايه. بعد كده هنبدا نقول لك في اخبار حلوه، وان شاء الله خير، على ما نطمن، انا بس بنطمن منها. خبر كويس جدا، في نوع من انواع العصافير هيكون عليه لم، ولازم هعرفكم الخبر ده قبلها بفتره، عشان خاطر لو انت عاوز تلم برضو او تلم من حد جنبك تبدا تسلم التجار الفتره الجايه وتكسب ان شاء الله. هنبدا نقول لك النوع ده، بس انتظرونا في الفيديوهات القادمه، هنقول لكم على الخبر الحلو ده. ولكن حبينا برضو نعرفكم ان السوق الفتره اللي جايه
هيكون في برضه مازال حركه تصدير. مش معنى كده ان في طلبيه تقف او في دوله هتوقف تصدير ان معنى كده بقى الدول هتوقف، لا، في دول تانية شغاله زي ليبيا واي دوله تانية بتصدر من مصر، في دول تانية شغاله والتجار بتلم وبتصدر لها. احنا بنتكلم عن الطلبيه اللي شغاله، الطلبيه الكبيره اللي خلت الاسعار رفعت وما خلتش فيه طيور في السوق. انا عايزك تصبر، يعني مش معنى كده ان انت تنزل تسلم باسعار قليله، لان التجار بدات تحاول توقع الاسعار. والتجار بتعمل ايه؟ يعني التجار دلوقتي بتلم الكوكتيل وشايفه ان في ارتفاع في سعر الكوكتيل، بتبدا تشتري الكوكتيل بسعر عالي وتبدا توقع في الطفرات التانيه اللي هي زي الاسترالي او اي طفره تانيه هي بيلمها للطلبيه برضو، بيبدا هو يوقع سعرها بحيث ده الاسترالي يعوض، يعني الاسترالي يعوض الكوكتيل ويبدا برضو ما يخسرش خساره كبيره. طبعا احنا قلنا في كذا تقرير قبل كده ان الدولار طبعا لما بيرفع طبعا ده مكسب للتجار مش خساره. طبعا كان بيلموا على 450 الكوكتيل، كان الدولار ب 15، اصبح الان الدولار ب 30 جنيه وبرده ما زالت مش عايزين يرفعوا الاسعار. كانوا برده بيلموا لما الدولار وصل 30 جنيه كانوا برده بيلموا على 450 وعلى 500، وده يعني اللي رفع سعر الطير اجباري وصله ل 750، والجمعه الجايه هيبقى 800 وهيوصل 900 وهيوصل 1000 جنيه. لو احنا اتمسكنا وحافظنا على الكوكتيل بالذات، طبعا الكوكتيل بيرفع سعره، بيرفع جميع انواع الطيور في السوق. لازم نتمسك ونخلي بالنا الفتره اللي جايه، لان كده كده اصلا الكوكتيل مش موجود. الكوكتيل ده مقارنه بسعر الدولار زي ما كانوا بيلموا الموسم اللي فات على كان الدولار ب 15 جنيه، ان الكوكتيل ده مش اقل من 900 جنيه، كوكتيل لاتيني ومش موجود في السوق. وبرده الطلبيه دي هتخلص، هيقعدوا مثلا اسبوع او اسبوعين 15 يوم، بعد كده هيفتح طلبيه جديده، سواء هي عاوزه استرالي او عاوزه فلل او عاوزه ريمبو او عاوزه روز لاتيني او عاوزه روز ميكس اللي هو الروز الالوان، او عاوزه كوكتيل بجميع انواعه. كده كده الطيور مش موجوده في السوق، والدوله وقفت في دوله تانية شغاله، ولو في 5 تجار وقفوا لم في 5 تجار تانيين شغالين بيلموا وبيصدروا. الاسعار الصحيحه للتسليم بالنسبه للكوكتيل اللاتيني مش اقل من 800 جنيه فيما فوق، يعني مش عايز اقول لك 900، مش عايز اقول لك 1000 جنيه. طبعا الكلام ده هنفهمه قدام زي ما قلنا ولو متابع تقاريرنا، لما قلنا الكوكتيل اللاتيني يا جماعه هيجي عليه وقت هيوصل ل 800 و900 جنيه، وده بالفعل وصل الكلام ده من فتره كبيره. تمام، يبقى الكوكتيل اللاتيني مش اقل من 800 جنيه. الكوكتيل الحبشي اللي هو ما كانش عليه لم اصلا بقى التجار بتلمه ب 300 و350 في قلب السوق. معنى كده ان في طلبيه على اللاتيني وعلى الحبشي. لو ما كانش في طلبيه على الكوكتيل ما كانش لم الانواع دي اللي هي كانت رخيصه جدا. الاسترالي الكبير الشغال بتاعنا اللي هم بياخدوه ب 80 وب 90 و100 جنيه مش اقل من 120 للتسليم. الطيور بدات تختفي في السوق. الفلل اللي هي مثلا الفواتح مش اقل من 400 جنيه فيما فوق. لازم نتمسك. الاسعار دي كانت اسعار خياليه زمان بالنسبه للفلل وبالنسبه للرمبهات والحاجات ديت اللي هم دلوقتي الاسعار بدات تقع. يعني الاسعار بالنسبه للعصافير الاول كان فيها ربح كبير، دلوقتي ما بقاش فيه ربح وبقت الحبوب اغلى من العصافير. الاول كانت العصافير غاليه وكان الحبوب كانت قليله جدا، يعني كان البيل كان ب 10 جنيه وب 15 جنيه، كانت الفلارس ب 20 وكانت ب 15، يعني 20 ديت و 25 ده كده لما بدات تغلى. وكانت العصافير كانت غاليه وكانت الحبوب سعرها رخيص، كان فيها مكسب. دلوقتي العصافير رخيصه والحبوب بقت اضعاف العصافير، يعني العصافير بقت قليله في السعر والحبوب اسعارها رفعت. تمام، زي ما قلنا بالنسبه للاسترالي. بالنسبه للرمبهات، يعني الرمبهات ده مش اقل من 300 جنيه فيما فوق يا جماعه، لان الحاجات دي كانت مستوياتها كان يعني الريمبو المستوى الحلو والمستوى الكويس من فتره كنا بنجيبه ب 700 جنيه و800 جنيه و1000 جنيه، والمستويات بتوصل ل 2000 جنيه. دلوقتي كان حلم كل مربي ان هو يدخل عنده ريمبو، ان هو بس يبيع كميه من الاسترالي العادي ويبدا يجيب جوز ريمبو ب 500 جنيه. يبدا مثلا دلوقتي اصبح الجيز الريمبو عامل 250 جنيه و300 جنيه في السوق، بقت حاجه لا ترضى. طبعا لازم نتمسك بالاسعار، يعني الريمبوهات مش اقل من 250 300، يعني ما يبقيش بقى واحد عليه بيسلم مثلا زي ما بنشوف في السوق بيستعجل او عاوز يرمي طيور. وطبعا عاده ان التجار ده الطبيعي بتاعنا في مصر ان هم ما عندهمش ضمير. تمام، بيبداوا يوقعوا الاسعار، يعني هو شايف ان الكوكتيل او شايف الاسترال او شايف الفلل او شايف اي نوع من العصافير بشكل كبير او بشكل عام في السوق ما عليهوش، يعني حتى لو مش موجود في السوق، عفوا لو ترضى سواء استرالي او كوكتيل او اي نوع من العصافير في السوق مش موجود في السوق خالص وما يعني مختفي وعليه لم وفي نفس الوقت سعره مرتفع، ممكن يعني بيتلم على 750 تلاقي التاجر جاي يقول لك القص ده عامل 500، القص ده عامل 550، لا ده انا لسه واخد قص ب 400، ده لسه واخد قص ب 500. كل ده شغل نصب. هو اهم حاجه للتجار
عاوزين يكسبوا بس، ما بيرعوش المربي، ما بيرعوش ان هو بيجيب كيلو البلكم ب 70 جنيه، كيلو الفلارس ب 70 جنيه، ما بيرعيش ان هو ممكن يكون عنده كبس بيض، عش بوظ، عش كبس، زغاليل بعد ما طلعت بقت عمره 10 15 يوم 4 5 زغاليل، قص كوكتيل واكل بقد كده حبوب، يلاقي الزغاليل بتاعته ماتت. ما بيراعيش ان المربي ده بيجيب فيتامينات، ما بيراعيش ان المربي ده بيحط بيض، الحاجات بقت غاليه والمعيشه بقت غاليه. فلازم انت كمربي وكهاوي لو مش عاوز تنزل سوق الجمعه اللي جايه دي انزل. يعني لو مش عاوز تنزل ما تنزلش، او لو هتنزل تسلم الاسعار اللي بقول لك عليها. الكوكتيل الحبشي مش اقل من 350 جنيه فيما فوق، الكوكتيل اللاتيني مش اقل من 800 فيما فوق، الاسعار الايزابيلات مش اقل من 450، المصبعات مش اقل من 450 فيما فوق. الاسعار دي كلها يا جماعه لازم نتمسك بان الواد فيس كان عامل 400 جنيه وكان عامل 500 جنيه، مش اقل من 600 او 700. الحاجات دي لازم تتسلم باسعار عاليه. لازم نخلي بالنا الفتره اللي جايه ان كده كده اصلا التاجر محتاج الطيور، يعني ما لمهاش الجمعه اللي جايه هيلمها الجمعه اللي بعدها. لو التاجر ده ما خدهاش عشان بيصدر دوله العراق مش عندوش لم عليها، هياخدها يركنها عنده في البيت وهينزل في اسعار، هيلم باسعار كويسه او هيبخس الاسعار ويركنها عنده في البيت، بحيث لما الطلبيه تفتح هيبدا يصدر. هو ما خدهاش في تاجر ثاني هياخدها بيصدر دوله مثلا ليبيا، بيصدر السعوديه، بيصدر المغرب، بيصدر اي دوله ثانيه. يعني اللي ده مش هياخده في تاجر ثاني هياخده. ولكن حابين بس نديكوا نبذه ونديكوا فكره عن الفتره اللي جايه. وبرضه احب اذكرك في نهايه الفيديو ان فيه خبر حلو هنقوله لك الفتره اللي جايه عن حاجه هتبدا تتصدر لدوله ثانيه، وهيكون عليها لم الشهرين اللي جايين بشكل كبير، وهيبدا ان يكون فيها مكسب برضه كويس. لو انت عندك نوع دعم متاكد بس الفتره اللي جايه ديت، يعني هنبدا ان شاء الله الفيديو اللي جاي هنبدا نقول لكم ايه هي الطيور المطلوبه خلال الفتره اللي جايه في التصدير، ونوع من انواع العصافير. يعني هو ممكن برضه كمان ما يكونش موجود في السوق بشكل كبير، ولكن لازم تخلي بالك. حتى لو انت عاوز تلم وتركنه عندك فتره وتبدا تسلمه هيكون كويس جدا الفتره اللي جايه. واحب اذكرك في نهايه الفيديو لو انت استفدت اي معلومه او استفدت اي حاجه من الفيديو حتى لو كانت بسيطه، اشترك في القناه وفعل زر الجرس وما تبخلش علينا بالاشتراك عشان يوصلك اشعار بكل فيديو جديد. وما تنساش تدعمنا باللايك.